شمخت الكسكسي بليدام تاع la sauce وكليت ابن كسكسي في حياتي. كسكس البصل الليبي اللي طريقته مختلفة علينا في الجزائر، بصح بنتو تبقى في فمكم. غير كملوا معايا للاخر باش تجربوه. في كمية مليحة من الزيت والزيت زيتون قليت حبه بصل مع الدجاج، وفي قدره واحدة اخرى حطيت شوية زيت مع بصل، كمية مليحة تاع البصل والحمص. هذاك الدجاج قليته مليح وزدت عليه كمية مليحة تاع la tomate concentrée مع les épices اللي هي ملح، عكري حار، قزبر ورشه قرفه ورشه سكر. خليتهم يطيبوا مليح ومن بعد مرقت بشوية ماء، وهذاك الحمص والبصل نروح نفرغ عليهم شوية من هذيك la sauce مع شوية ملح ونخليه حتى الحمص يطيب. ونروح نوجد الكسكسي نتاعي. اديو نوعية مليحة كيما سوسيمي، عندهم الخشين الناعم والمتوسط. انا ديت الناعم، فرغت كمية منه ما يعجنش خلاص، بسستو بليدام تاع la sauce ومن بعد شمخته بالماء ويبقى يشرب ويزيد. ومن بعد درت الملح وحطيته يفور على المرق نتاعو. لازم تفوروه تفويره مليحة parce que يفور فرد مرة. فرغته وزدت شمخته مليح ب la sauce، غطيته وخليته. هنايا الدجاج طاب زبدة، نحيته وزدت الخضرة اللي درت لها شوية ملح وفلفل اسود، تقدروا même ديروا الكابويه، وخليتها طيب. وهنايا البصل والحمص طابوا وتعسلوا، البنه تاعهم هايلة. وما بقى لي غير نسقي. حطيت كمية في الطاجين، زدت شمخته مليح ب la sauce، حركته ومن بعد حطيت البصل، الخضر، حطيت الدجاج، وصدقوني جاب بنه. غير جربوا هذه الجمعه، متاكدة رايحة يعجبكم. وهذا ما كان.